اليوم معنا سيارة كتير مميزة، الهوندا اتش ار في الجيل الثالث. هي السيارة جاي مزودة بنظام الهايبرد الكهربائي اللي بيعطيها قيادة سلسة وبيعطيها كمان قيادة اقتصادية. كل المعلومات عن هي السيارة وعن نظام الهايبرد الكهربائي رح تعرفوها بهي الحلقة، بس اللي بيحب يعرف معلومة معينة عن هي السيارة حيظهر هلا عندكم فهرس بالحلقة موجود، في يروح بس على صندوق الوصف او الديسكربشن بوكس ويضغط على اي فقرة حابب تشوفها ويحضرها مباشرة. وكمان بطلب منكم اكيد تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس يجيكم كل جديد من اي في بالعربي. وخلونا نبلش مباشرة بعد الشهر. الهوندا اتش ار في متوفر بثلاث طرازات اللي هن الاليجنت، ادفانس وادفانس بلس. الطراز اللي معنا هو الادفانس بلس. الطرازات الثلاثه بيتشاركوا اكيد بنفس منظومه المحرك اللي هي محرك بنزين بيجي 4 سلندر سعته 1.5 لتر، بالاضافه لمحركين كهربائيين. مجموع المحركات كلها مع بعض بتعطي قدره تقريبا بتصل ل 96 كيلو واط، مع قوه حصانيه بتصل ل 131 حصان. وهي مثل ما حكينا هي منظومه المحركات موجوده بالطرازات الثلاثه، فعمليا ما في عندنا خيارات نختار بموضوع المحركات او القوه تبع السياره. الفروقات بين الطرازات الثلاثه حقيقه بتجي بموضوع التجهيزات فيها اكثر داخل السياره، بالاضافه لموضوع انظمه الامان زياده. بحب اقول هون انه الستاندرد ليفل اللي هو عمليا اليجنت بيجي فيه انظمه امان وانظمه مساعده للسائق جيده جدا، يعني تقريبا في كل شيء نحن بنحتاجه. في عندنا الادابتيف كروز كنترول، الستي ان لين بيجي فيها، بالاضافه لفرمله الطوارئ من قدام. عندنا كمان حساسات اماميه خلفيه وكاميرا خلفيه موجوده ثابته بطراز الاليجنس اللي هو الانتري ليفل، فهذا الشيء جيد جدا. الهوندا ما عندها كومبرومايز بموضوع السلامه، حاطط اولويه عندها. بيبقى اقول انه سعر الهوندا اتش ار في بالسويد ببلش من حوالي 307,000 كرون، وباوروبا بحدود 31,300 يورو. بالنسبه للبريفات ليزنج لهي السياره او البرايفت ليزنج او التاجير الشخصي بالسويد، حقيقه الاسعار حاليا ما لها مستقره على سعر ثابت، هي حوالي 4,000 كرون. بس انا ما فيني اعطيكم رقم ثابت لانه انا حقيقه هلا عم صور الحلقه هي بمنتصف الصيف بالميد سمر بالسويد، بس رح اعرضها يمكن بعد شهر او اكثر بشوي حسب الوقت اللي بيتاح لي لعمليه المونتاج. حاولوا تبحثوا انتم اكثر عن الاسعار، لانه مثل ما حكيت اسعار السيارات الكهربائيه حاليا بهالظروف الدوليه المتقلبه جدا ما عم تكون ثابته وعم تتغير من شهر لشهر. تصميم الهوندا اتش ار في حقيقه مقارنه بالجيل الثاني فهو هيك اكثر جرأه، اكثر شبابيه، اكثر هيك عصريه، جميل. في خطوط وشغلات هيك مميزه جميله. شايفين المصابيح الاماميه ديليد لايت، لمسه حلوه ولو هي عاطيه على شكل مازدا اكثر، بس انه يعني حبيتهم انا. اكثر شيء مميز ولفت نظري حقيقه هي موضوع الجريل هون او الشبك الامامي. عاده بيجي بالسيارات شبك لونه اسود او لون مغاير للون السياره، انما هون جاي بنفس الالوان السياره، تحسه هيك مدمج مع السياره. حقيقه لمسه جميله كثير. شعار الهوندا موجود هون، وشايفين هذه الهاله الزرقاء حواليه لانه هي السياره فيها نظام كهربائي مثل ما حكينا الهايبريد. كمان من تحت في عندنا البيانو جلوسي مثل ما شايفين، وعندنا هي كمان قطعه الالومنيوم، بالاضافه كمان هون لاضويه الضباب والحساسات والكاميرا. بشكل عام يعني تصميم مثل ما حكيت جميل، يعني في هيك لمسه راقيه. تصميم البروفايل للهوندا اتش ار في حقيقه في خطوط هيك جميله. شايفين نلاحظ هذا الخط الانسيابي مبلش من الاضاءه الاماميه وماشي على الابواب للاضاءه الخلفيه. كمان بنلاحظ شغله كثير مهمه وهو التباين اللوني بهذا الطراز تحديدا اللي هو هاي سبيك، اعلى شيء مثل
في عنا السقف لونه اسود مثل ما ملاحظين، والمرايا لونها سوداء غير لون البادي الموجود بالسياره. وعندنا كمان هون بيجي هذا اللون الاحمر موجود اسفل الابواب مع القطعه السوداء هي البيانو بلاك جلوسي. كمان موجوده هي قطع البلاستيك مثل ما شايفين حوالين الدواليب، حوالين بادي السياره بشكل عام، موضوع حمايه البادي السياره من الصدى. الاطارات بيجي معنا هون 18 انش، فينا نبدل هذا الموديل بس حقيقه المقاس تبع الاطار نفسه بضل 18، والاطارات هي ميشلين حقيقه بهي السياره. المرايا طبعا قابلين للطوي، فيهم نظام النقطه العمياء بهذا الطراز. بالستاندر ليفل نظام النقطه العمياء غير موجود. عندنا المفتاح طبعا كيلس فينا ندخل فيه. الباب الخلفي عندنا هون مقبض شايفين مدمج داخل الباب، ففينا نفتحه بهذه الطريقه. مكان لتعبئة الوقود هي هون من جنب السائق. كمان انا عاجبني كمان هذا الانحدار هيك بالخلف، اللاين كيف نازل، عطيها هيك ستايل سبورتي للسيارة. كمان مثل ما حكينا تصميم السيارة بشكل عام هيك فيها طابع شبابي أكثر، عصري أكثر. أنا حبيت تصميم المؤخرة، حبيت الإضاءة الخلفية هون، هذا الليد بار ليد لايت الموصول بين المصابيح الخلفية ومقطوع بشعار الهوندا. شكل الباب الخلفي هالانحناء الموجود فيه مثل ما حكيت هيك عطيها هيك ستايلش أكثر، جميل. سبويلر هون موجود بسيط كتير، ما في تفاصيل. إضاءة فرامل موجودة، HRV من هذا الجنب، وعندنا كمان EHEV اللي هو نظام الهايبريد موجودة فيها. من الأسفل عندنا الحساسات موجودة، في كاميرا كمان موجودة هون، بالإضافة لهي القطعة مثل ما شايفينها من البلاستيك البيانو بلاك جلوسي. وعندنا هون كمان قطع يمكن هي ألمنيوم موجودة. الستايل اللي بهي السيارة موجود، يعني فيها ستايل خاص فيها، في طابع خاص فيها هيك بصمتها الخاصة يعني. وطالما موجودين هون خلينا نستغل الفرصة ونفتح الباب الخلفي ونشوف مساحات التخزين بهي السيارة. مساحة التخزين بهي السيارة تعتبر أحد نقاط الضعف، لأنه الفئة هي الفئة الاس يو في السيارات الصغيرة حقيقة في كثير منافسين عندهم مساحات أكبر بشوي. على كل حال المساحة الموجودة عندنا متوفرة هي 319 لتر. المقاعد قابلين، المقاعد الخلفية مثل ما قال لي داني قابلين للطوي، رح نطويهم بسهولة. ومثل ما شايفين بتصير عندنا المساحة الإجمالية أكثر من 1200 لتر، وطبعا هي فلات 100%. عملية نقل الأمتعة لها سهل جدا، وحقيقة دفشهم للأمام سهل. في عندنا هذا الغطاء من هوندا موجود لحماية طبعا سطح الأمتعة. بس عندنا كمان مكان للتخزين هون موجود، فينا نحط فيه الأشياء الأساسية، اللوازم الأساسية للسيارة. ببقى أقول إنه كمان في هيك نحفة حلوة عملتها الهوندا، هي عادة هي قطعة، هي غطاء الأمتعة الموجودة عادة بالسيارات، بنسحبها وبتجي قطعة كبيرة ونتلبك فيها كتير بعملية تخزينها. فالهوندا عاملين لنا اياها قطعة صغيرة وفينا نطويها ونحطها وين ما بدنا، وفينا نركبها أو ما نركبها. وحقيقة ما بتنزعج منا أبدا، لأنه هي مثل ما شايفين بنركبها فبتطلع مع الباب وبتنزل مع الباب. يعني ميزة لطيفة. وهي لمسات الهوندا دائما عندها شيء هيك شوي غريب عن العالم بتفاجئنا فيه. الانتيريور ديزاين للهوندا اتش ار في حقيقه انا بحسه هيك راجع خطوه لورا، راجع فينا شوي لبعض القصص القديمه. يعني مثلا معظم السيارات الحديثه هلا عم يجي فيها التحكم بالتكييف لمس، هلا هو راجع اكثر لموضوع الزرار الفيزيكال باتون، يعني واحد بيكبس الزرار وبيتحكم فيه. هذا الشيء حقيقه انا بفضله وانا بحبه اكثر. موضوع ثاني مثلا شاشه السائق، المعلومات للسائق جميله، ولكن هن كمان قاسمينها اسمين، راجعين حاطين عداد مانيوال السرعه بالاضافه لشاشه 7 انش بتعرض فيه طبعا باقي المعلومات للسائق عن شحن البطاريه والمدى والتفاصيل الثانيه اللي لها علاقه بالسيتنجز تبع السياره. فعمليا يعني مازجين هيك بين شيء قديم وشيء جديد بهي السياره. بالعموم اذا حبيت احكي عن الكواليتي بشكل عام، كواليتي الماتيريالز الموجوده، الحقيقه
بعتقد انه هي من افضل السيارات بفئتها، كواليتي كتير جيدة الحقيقة، سوفت موجود كتير بأماكن كتير، في شوية بلاستيك طبعا موجود، بس بشكل عام كل أماكن التاتش تبعك اللي بتلمسها إيدي أو كواعي بشكل عام على البواب كتير سوفت، والماتيريالز تبع اللي حكيناه كتير كتير جيد. حتى هون مثل ما شايفين هذا النيكل مثلا متداخل مع الجلد، يعني في لمسة جميلة. كل الأماكن اللي ممكن تقع عيني عليها جميلة. المقود كمان كواليتي الجلد اللي عليه كتير عالي، بيعطيك هيك هي لمسة البريميوم. بهي الموضوع متوفقين كتير. حتى المقاعد حقيقة مريحة جدا جميلة، وعندها هي المزج بين الجلد والقماش. بشكل عام انا فيني اعطيها علامه جيده جدا على موضوع الكواليتي الماتيريالز الموجوده داخل. اذا حكينا اكثر تفاصيل مثلا عن الانفوتينمنت سيستم موجود عند الهوندا، طبعا شاشه الانفوتينمنت سيستم تجي 9 انش ثابته لكل الطرازات. السيستم بحد ذاته جيد حقيقه، في كل الفانكشنز اللي بدنا اياها. النافيجيشن مثل ما شايفين ابديتد وسهل التعاطي فيه، وكل شيء موجود فيها يعني مقبوله، يعني بحد ذاتها الباكج كلها تبعها جيده. واهم شيء انه نحن فينا نوصل الموبايل على الابل كار بلاي وايرلس، بس للاسف الاندرويد اوتو بحاجه نحن نوصله لنقدر نفعل اندرويد اوتو. من ناحيه البراكتيكاليتي او اماكن التخزين كمان تعتبر مقبوله جدا. عندنا الدرج اللي موجود بالتابلو حجمه وسط، بيفي بالغرض مثل ما حكينا. في عنا مكان تخزين هون بين المقاعد، حجمه شوي صغير حقيقة. كاب هولدرز موجودة هون، بالإضافة لشاحن وايرلس هون للموبايل. وفي عنا مكان للتخزين، فينا نحط هون موبايلنا كمان من فوق ونوصله مثل ما حكينا مع وصلة USB مشان نشحنه. الدور بنز حجمهم أو مكان التخزين بالبواب حجمهم ما كتير كبير. في عنا كمان هون هيك جيبة صغيرة أو مكان هيك صغير كتير للتخزين عند السائق موجود. ميزة أخيرة حبيتها عند الهوندا HR-V حقيقة، حبيت اذكر لكم اياها، هي بفتحات التهوية تبع المكيف موجود فيها ديفيوزر للهواء على شكل حرف ال. فهو عمليا نحن في عنا فانكشنز موجود هون فينا نتحكم فيه الحقيقة وين الهواء بدنا نوجهه. في الهواء يجي مباشرة علينا، او اذا حبينا نستخدم هذا الديفيوزر اللي حكيت لكم عنه، فعمليا هو بيحول مجرى الهواء لحوالين الركاب وما بيجي بشكل مباشر علينا، ما بيزعجنا. حسيتها ميزة لطيفة، يعني مثل ما حكيت هوندا دائما عندها شيء غريب بتقدم لنا اياه بسياراتها وهيك، بس لطيف هيك محبب لقلبنا. يعني قبل ما نجلس بالمقاعد الخلفيه لازم اعرفكم على المقاعد السحريه حسب ما وصفتهم الهوندا، لانه عند المقاعد الخلفيه هي مقاعد سحريه، وقصدها فيها انه عمليا المقعد مثل ما شايفين فينا نرفعه بهالطريقه المقاعد الاثنين، وبصير عندنا هون مكان للتخزين اذا عندنا شيء مثلا دراجه او اي شيء مثلا كرتونه طويله او فسميتهم هوندا هدول المقاعد السحريه. على كل حال هي المقاعد السحريه كانت موجوده كمان بالجيل الثاني نفس القصه، بس ميزه جميله الحقيقه. يعني هلا بعد ما شفنا المقاعد السحريه خلينا نشوف اذا المقاعد سحريه بقعدتها لما لا. الهوندا HR-V هي سياره SUV، الحجم الصغير مثل ما قلت لكم، ولكن شوفوا مساحه الرجلين الموجوده. انا طبعا المقعد الامامي ظابطه طبعا على طولي 190 طولي، اتمنى انه حفظتوه. شوفوا المساحه الموجوده للرجلين. مساحه الراس حقيقه طبعا سناده الراس شوي عم تزعجني، مساحه الراس تقريبا لا يوجد، ما له زعجني كثير، ما حقدر اقعد هيك طول الطريق، بدي احني راسي شوي لقدام. عمليا مكان تحت المقعد كمان لرجلي حركهم مثل ما شايفين موجود بسهوله. المقعد مريح جدا الحقيقه، متفاجئ انا بطريقه ايجابيه بالجلوس هون، مقاعد مريحه. الكواليتي كمان بشكل عام ولو انه بيكتر البلاستيك على الابواب، ولكن ما زال في عنا لمسه الجلد ولمسه الناعمه اللطيفه. من الشغلات كمان الغريبه انه ما عنا اي مكان لتخزين الاناني بالابواب او الدور بينز، وانما عنا هون مثل كاب هولدر، حتى حاطين هون اشاره تحذير ممنوع نحط كاسه مفتوحه، لازم تكون اناني مي او شيء مسكر من فوق. بس بشكل عام مثل ما قلت الجلوس جيد. بالنسبه كمان لاماكن التخزين مثل ما شايفين عندنا هذا البوكيت اللي موجود خلف المقاعد كبير وجميل. عندنا هيك كمان جيبه صغيره لنحط فيها مثلا موبايلاتنا، مثل فتحات تهويه من الخلف، مخرجين USB تقليديات موجودين. بالاضافه لهون مثل ما شايفين عندنا هذا المكان اللي فينا نحط فيه موبايلنا الحقيقه ونوصل فيه الشاحن. في عندنا كمان طبعا سنادة ايدين، ولو اني شوي هيك حاسسها لوز هيك ما بعرف ليش، بس انه ماشي حال موجودة. المقاعد نفسها بتجي 60-40. ملاحظة انه المقعد بالنص كتير صعب حدا يقعد عليه لانه شوي عالي، فبيخلي الوضعية الجلوس صعبة وكمان ضيق كتير. فانا بقول انه هي السيارة 4 اشخاص ماكس، رغم انه الارضية تقريبا فلات، يعني ما مزعج ابدا للرجلين، بس مع ذلك الجلوس بالنص يعتبر امر
شبه مستحيل، مزعجة الطراحة نفسها مزعجة كتير. فيعني 4 ركاب بيرتاحوا أكيد فيها، 5 صعب. بسيارات اللي فيها نظام الهايبريد أهم شيء حقيقة هي التقليعة وقت نبلش سواقة. فدائما السيارات هي بتبلش بقيادتها على محركات الكهرباء والبطارية، ونحن لسرعة معينة بنضل عم نمشي على البطارية إذا كانت البطارية مشحونة. مثل ما حكيت لكم بهي السيارة نظام الهايبريد الموجود فيها في عنا محركين كهرباء صغار بالإضافة لبطارية كتير صغيرة. هاي البطارية سعتها 1.1 كيلو وات ساعة فقط، وبتشحن حالها بشكل تلقائي. يعني نحن ما في داعي نوصل كابل لها لنشحنها مثل باقي السيارات الكهربائية أو أنواع السيارات الكهربائية. فنحن من خلال قيادتنا للسيارة بتشحن البطارية، بالإضافة إنه المحرك البنزين كمان ببعض الأحيان بيعمل كعمل مولدة وبيقدر يشحن هي البطارية في حال الحاجة يعني للموضوع. مشان نشحن البطارية عنا نظام اللي اسمه Regenerate Braking أو الكبح، يعني الحد من سرعة السيارة وتحويل هاي الطاقة الحركية لتجديد البطارية. نفس النظام الأنظمة الموجودة بالسيارات الكهرباء موجود عنا بالهوندا HR-V، وموجود عنا على المقود هون بيدلز حقيقة زائد وناقص لنتحكم بدرجة الكبح، قديش بدنا اياها تكون قوية لما خفيفة. فأنا مثلا هلا حطيته لمستوى 4 اللي هي أقوى شيء عمليا، ومثل ما شايفين هلا خفت سرعة السيارة بشكل كتير كبير وقوي كتير، وهذا الشيء بيساعد مثل ما حكيت انه يشحن البطارية. اذا الفكرة العامة من سيارات الهايبريد هي انه توفر لنا بالوقود. سيارة الهوندا HR-V الحقيقة حسب الارقام اللي هن عارضينها انه افريج استهلاكي للوقود انا بحاجة بحدود ل 4.1 لتر لكل 100 كيلو، ولكن في حال انا عم سوقها بانماط مختلفه، يعني انا عم سوقها على طريق سفر او على استرادات سريعه وداخل مدينه، فعمليا انا بحاجه بحدود 5.4 لتر لكل 100 كيلو، وهذا رقم جيد. اذا انا فيني اتحكم بالموضوع وعندي رينج فوق الأربعة لحدود 5.5 لتر لل 100 كيلو. هذا الموضوع كل واحد بيقيسه، هو هل بشوف انه مثلا 5 لتر لإله على 100 كيلو تعتبر اقتصادية لما لا، أنا ما فيني أقول، ولكن أنا بمقياسي الطبيعي اللي بعرفه أنه هو رقم جيد، رقم اقتصادي. يعني بالنسبة لأداء الهوندا HR-V الحقيقة يعني الفكرة الكونسبت من هي السيارة أنه نحن نتنقل بأرخص تكلفة ممكنة وبأريح طريقة ممكنة. فعمليا الاداء سبق وحكيت انه عندنا محرك بنزين 4 سلندر سعته 1.5 لتر مع محركين كهرباء كلهم مع بعض بيعطوا استطاعه بتصل ل 96 كيلو وات و131 حصان، وعزم بيصل ل 253 نيوتن متر. هذا الشيء يعني بيخلي تسارع السيارة من الصفر للمية بحاجة ل 10.3 ثانية لنصل لل 100 كيلو متر. يعني عمليا أداء فينا نحكي عنه نوعا ما خجول. بالإضافة لموضوع أنه الماكسيموم سبيد عنا بهي السيارة هو 170 كيلو متر. نقطة أخيرة عن الموضوع الأداء، طبعا عنا هون درايفنج مود، نحن فينا نتحكم عنا 3 درايفنج مود، واللي هي عمليا الإيكو والنورمال والسبورت. هلا انا حاطط على سبورت، سمعانين الصوت بيطلع هذا الصوت. طبعا هذا محرك البنزين بيشتغل بكل قوته وبيطلع صوت عالي كتير، ويمكن هي النقطة هي اكثر شيء موضوع مزعج بعملية سواقة هي السيارة، لانه الصوت شوي بيجي اعلى من الطبيعي. يعني انا برأيي انه هذا الموضوع هو الشيء المزعج اللي فيها. عدا ذلك قيادتها داخل المدن تعتبر مثالية جدا، لأنه أنا اختبرتها امبارحة كتير داخل المدن لحدود سرعة 50 مثلا أو أقل بشوي. ففعلا هي بتمشي على المحركات الكهرباء وبطارية الكهرباء، وهذا الشيء حقيقة حسيته أنا في كفاءة عالية أفضل بكتير من سيارات أنا اختبرتها كمان فيها نظام الهايبريد. هل قيادة الهوندا HR-V ممتعة؟ أول شيء لازم نحط بالاعتبار إنه هي السيارة مفروض إنه هي تعطيني حل اقتصادي لموضوع مصروف البنزين. أكيد صعب أنت تجمع إنه أنت توفر بنزين، توفر مصروفك ومتعة قيادة وأداء رياضي، ما بيجتمعوا كتير مع بعض، هدول قليل يعني.
بس من ناحيه مثلا النظام التعليق السسبنشن سيستم فهو جيد، يعني حقيقة بيستجيب للتضاريس تبع الأرض بطريقة جيدة، الارتدادات بيمتصها بطريقة منيحة كتير، فعمليا مقبول جدا. يعني أنا بحطه بمرتبة الجيد، أكيد ما له أحسن شيء بالسوق ولكن جيد جدا. من ناحية كمان الستيرنج ويل المقود كتير حساس وكتير لايت داخل المدن وثابت جدا على طرق السفر والطرق السريعة. فعمليا من ناحية هدول القصص الكواليتي تبع القيادة موجودة عند الهوندا، واسم هوندا كبير وبيضمنه أكيد. في ميزة حبيتها بهالسيارة لازم أقول لكم عليها كمان، هي إنه طبعا هلا نحن عم سوقها بنص الصيف ما في داعي استخدمها أبدا، ولكن بالشتاء وقت يصير عندك تتجمدوا المساحات البلور ويصير عليهم فريزنج كتير قوي وجليد يعني وصعب تقيمهم، ففي عنا هون زر داخل التابلو من الداخل، هدول حقيقة في وشائع تدفئة للمساحات تبع البلور، فوقت يتجمدوا هن عمليا بتشغلهم بفك الجليد عنهم، وهذا الشيء أنا حبيته بتمنى يكون موجود بكل السيارات. حقيقة ميزة جميلة جدا من هوندا، شكرا كتير يا هوندا على هالميزة. بنهاية رحلتنا مع الهوندا HR-V، هل هي السيارة بتناسبني؟ هل نظام الهايبريد بيناسبني؟ حقيقة لازم اسأل حالي سؤال كتير مهم، وين أنا ساكن؟ هل إذا ساكن أنا بمدينة وعندي مشاوير قصيرة ونفس الوقت فيها تقطع كتير والسرعة اللي فيها كمان مالها كتير عالية، فهي السيارة بتناسبك أكيد، لأنه فيها توفير للبنزين وما بتلبكك موضوع الشحن، ما في داعي تنشحن، هي لحالها بتشحن حالها لحالها. هل السيارة جميلة؟ أنا باعتقادي التصميم الخارجي للسيارة كتير جميل، الخطوط العامة فيه كتير رائعة، حتى التصميم الداخلي جميل وكواليتي الماتيريالز فيها عالية جدا، والمساحات حقيقة مساحات الركوب والراحة فيها كتير كبيرة. موضوع أماكن التخزين هذا راجع لكل حدا فينا وستايل حياته قديش بيحتاج يخزن مساحات. أنا علي النقطة السلبية الأكثر هو موضوع الصوت، يمكن أثناء قيادتها صوت المحرك البنزين وقت يشتغل له صوت شوي مزعج عالي، عدا ذلك الأداء مقبول جدا ورقي هوندا واضح بكل خطوطها. بصفة شغلة أخيرة مهمة كتير حقيقة لازم أقولها، لا تنسوا تشتركوا بالقناة بلا غلاظ، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ليجيكم كل جديد من ايفي بالعربي، وبنلقاكم إن شاء الله على خير بحلقات جاية ودمتم سالمين. كان معنا اليوم الهوندا HR-V وأنا باسم، وهذا ايفي بالعربي، نلتقى إن شاء الله بحلقة تانية.